قصتنا اليوم الموسيقار الكبير فريد الأطرش نغم في حياتنا تنوع لحني أصل إلى الموسيقى الغربية لم يترك فريد الأطرش لونا غنائيا من دون أن يعكسه في أعماله حيث اشتغل على التقطوقة مثل صالحني أسلم بإيدك وأحببنا يعيني وتؤمر على الراس والعين والمونولوج والأغنية الكوميدية مثل يا سلام على حبي وحبك مع الشدية الأبرت الموال والقصيدة بالإضافة إلى الألوان الغربية مثل الفارس والتانجو والرومبا وانطلقت أغانيها الشعبية مع أول أغنية غنها في الإزاع المصرية في العام الف وتسعمية تمانية وتلاتين وهي أغنية يا ريتني تيللطير حواليك حتى أغانيها الشعبية الأخيرة التي كانت من ضمن فيلمه الأخير نغم في حياتي مثل حبينا وحبيبي غالين كما لحن الموسيقار الكبير فريد الأطرش لكثير من المطربين كوديع الصافي صباح ومحرم فؤاد وفهد بلان وشدية ونور الهدى وشهر زاد مبدع الأبرت السينمائي العربي أدخل الموسيقار الكبير فريد الأطرش مفهوم الأبرت السينمائي بعد أن كان مقتصرا على المسرح فقط وذلك في أول أفلامه انتصار الشباب الذي شاركته في المطربة الرائعة أسمهان ولحن أيضا الكثير من الأبرت منها على سبيل المثال فارس الأحلام الشرق والغرب بساطر ريح وما تقولش الحد أما الموال فقد كان له شأن مهم في فن الموسيقار الكبير فريد الأطرش لأن عبقريط الموسيقية تفتحت على المويل الشامية التي كانت تغنيها له الأم ذات الصوت الجميل لهذا السبب أكثر من تلحين وغناء الموال بشكل واضح جدا وأعطى مكانة مميزة في أغانيه وأفلامه كما حدث في موال السوني الخدود في شبابك الذي تكأ عليه في فيلم انتصار الشباب للفت أنظار الناس في الفيلم إلى الموهبة الغنائية لذلك المهاجر وكذلك الأمر في موال أسمهان يديرة مالك علينا لوم من فيلم غرام وانتقام في عام 1944 ليالي الأنس في فيينا وصل إلى قمة الإبداع للدلالة على الشخصية التلحينية الفريدة لهذا المبدع العربي المصري السوري يمكن أن ننظر في أغنية ليالي الأنس في فيينا التي غنتها أسمهان في فيلم غرام وانتقام حيث لم يكن فريدة الملحن لوحيد لأغاني هذا الفيلم كان معه رياض الصنباطي ومحمد الأصبجي بالإضافة إلى مؤلف الموسيقى التصويرية محمد حسن الشجاعي الأغنية على إقاع الفارسة الذي اشتهرت به النمسا جمع فيه شخصه ثلاث مواهب المغني والمطرب والملحن المتميز والعازف البارع على العود وكان في المجالات الثلاثة اسما على مسمى فريدا في لونو لحن وغنى مجموعة من الأغاني رائعة في الغناء العربي وأذكر هنا بعضها مثل أول همسة والربيع هو بناد عليك ترجمة نانسي قنقر